اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم باش نعملوا مع بعضنا الورقة متاع الملسوقة متاعنا. لهنا عندنا سميد، فرينة، ملح. هاي كمية السميد أكثر من الفرينة، السميد أكثر من الفرينة. فما اللي عملها سميد صافي، فما اللي عملها فرينة صافي، فما اللي خلط هكا. ونحط معاها شوية ملح، مش برشا. لهنا عنا الماء، الماء خديته دوبة هكا ملذلذ شوية. وتوا باش نبداو، بسم الله. ونخلطو. ما نصبوش الماء direct، بشوي بشوي. توا نبقى نزيدو في الماء بشوية بشوية. توا هكا شوفوا كيفاش تولي. حتى نزيدو فيه الماء بشوي بشوي. بعد ما تطرى هكا نزيدو بشوي الماء هكا ونبدو نضربو فيها هكا. ما جبتش هكا، والا تحطوا على الطاولة هكا من هنا هكا، تهزوا غادي ترجعوا هكا على الطاولة على الرخامه، انتم شنو تحبوا. وهاي العجينة متاعنا شفتوا هكا تبدو تخدموا فيها. تخفوا يدكم، تحطوا يدكم في الماء وتعاودوا ترجعوا هكا، تعملوا لين تتحصلوا على عجينه اخر ما شاء الله. هيك توا باش نخلوها ترتاح ونرجعوا لها من بعد ساعة ساعتين نص ساعة، انتي ووقتك يعني. كان ماكش مستعجلة خليها ترتاح. لهنا ناخدو شوية ماء بحذانا ونحطو هكا يدنا في الماء ونهزو من الباط نتاعنا اللي هي هذه تاع الملسوقة. الكعبة الأولى ما تلصقش، شفتوها كيفاش. نجم حتى كعبتين ثلاثة، ما تاخدوش برشا. المهم هكا شوية، أنا تو قاعدة نعملو هكا، وهذه باش نصي ما عادش تصلح. كي يسخن الكريبيره نتاعكم، كي تسخن صبوا لها شوية ماء في القفاء، ماء بارد يعني، حطوها تحت السبال. بسم الله هكا. وكان فما بلاصة يعني مش مقدوده تحاولوا تقدوها، ترقعوها كما نقولوا هكا هكا. بدات تشيح، ما تخلوهاش تقعد برشا. اوكي هكا شفتوها كيفاش تمشي معاكم ساهله. نكمل الكعبة هذه ونكمل وحدي هكا. شاحت شفتوها. وهذا البريك متاعنا حضر ما شاء الله. شوفوا روعة. كيف تنحوها من الطبق، حطوا شو اسمها الوجه هذا الاحرش، حطوه من اللوطه هكا، والكعبة اللي من بعدها كيف كيف، ديما الوجه الاحرش على الكعبة اللي قبلها هكا. جربوها، وصفه ناجحة بقدره الله. هكا.